حالة المايترال ستينوسيس راح نشوفها بالاسكولتيشن شنو اللي راح يصير بالاصوات وهاي الامور. هذا مثلا عندي الاسوان، شنو اللي راح يصير به؟ راح يكون لود عالي. ليش يكون عالي هذا الصوت الاول؟ بسبب الصمام. الى سببين، يقولون انه الصمام مو صار بيه عندي فايبروسيس وكالسيفيكيشن وثيكنينج وهاي الامور، صار قوي، فبالتالي من يضرب شلون الاثنين قوي، يعني الفلت منها قوية ومنها قوية، راح يضربن ينطن صوت قوي. زين. او الفرضية الاخرى انه يقولون انه كانت ذن الصمامين يعني من ينفتحن يكونن طافيات بالدم اللي جواهن. هذا الدم اللي بالليفت فنتريكل، هذا الليفت اتريوم، هذا الليفت فنتريكل، فهي كانن طافيات فلوتينج على الدم. زين. هن بالمايترال ستينوسيس راح يقل الدم. بالمايترال ستينوسيس راح يقل الدم. ليش؟ لأنه راح يقل جريان الدم من الليفت فنتريكل إلى الليفت اتريوم، فيقل الدم. بالتالي هنا راح يبتعدن واحد عن الثاني بعد ما كانت طافيات ومقتربات مسافة بيناتهن، فهنا من يضربن بما أن المسافة قريبة فراح يكون الصوت خفيف، بينما هنا بما أن ابتعدن عن بعض لأن ما طافيات بالدم، الدم قليل هنا. زين. فراح تكون من مسافة بعيدة ويجن يضربن، فهنا ايش راح يصير؟ راح تصير الضربة قوية، فلذلك يقول إنه الأس1 لود. زين. بالنسبة للأس2، هسه الأس2 عندي لود B2. ليش لود B2؟ لأن عندي pulmonary hypertension، فبسبب هذا الهايبرتنشن انه يعني ضغط الدم اللي موجود بالبلمونري ارتري راح يكون جدا قوي، فبالتالي هنا البلمون هذا شيدل، هذا البي 2 شنو اللي هو انسداد بالبلمونري فالف، انسداد بالبلمونري فالف. زين. فشنو اللي يخلي هنا الانسداد بالبلمونري فالف يكون قوي؟ السبب هو ان الضغط بالبلمونري ارتري يكون قوي، هذا السبب يكون لود.